كيفاش تكون قاعدة جماهيرية رغم انك كتبيع منتج ولا كتقدم service معين. هذا المشكل كيعانيو منه بزاف ديال الناس ولا بزاف ديال الشركات، هو انهم كيخسروا فلوس كبيرة على الدعايات والاعلانات على منصة التواصل الاجتماعي، ولكن ما كيحصلوش على متابعين. الحل ديال هذا المشكل باين، هو انه الناس بالطبيعة ديالهم، انت انا اي واحد كاين كيدخل السوشيال ميديا كيبغي يتابع الناس اللي كيفيدوه او الناس اللي كيضحكوه. المهم كيبغي يتابع الناس اللي كيعطيوه واحد الاستفادة ولا كيستافد من شي حاجة منه، سواء كانت هذه الاستفادة متعه او معرفة او علم او اي شيء اخر. هذا الشيء هذا هو اللي ما كتقدرش توفروا الشركات اللي كتقدم الخدمات ولا الشركات اللي كتبيع منتجات ديالها. فالناس كيدخلوا ال page ديالها، كيشوفوا produit عجبهم كيشري، ما عجبهمش ما كيشريش، just it. ما كاينش شي دافع كيخليهم انهم يتابعوا ديك الصفحة او يتابعوا ديك الشركة. الحل ديال هذا المشكل هو انك تبيع خدمة ديالك او لا تقدم منتج ديالك، ولكن بطريقة professionnelle او بطريقة حصريه. هو انك تعمل محتوى تفيد فيه الناس في ال service اللي كتقدم، au même temps تبيع ال service اللي كتقدم. هذا من ناحية ال service. من ناحية المنتجات كذلك تعمل محتوى انك تفيد فيه الناس من ناحية المنتجات اللي كتقدم، وكتوريهم وكتثقفهم في ديك الشيء ديالك، وفي نفس الوقت كتبيع البرودويات ديالك. الا شركتي هادو بجوج بيهم كتخلي الناس تتابعك على قبل المحتوى المفيد اللي كتقدم، وفي نفس الوقت انت كتبيع دوك الناس اللي تابعاتك البرودويات اللي كتقدم انت كذلك. هذا هو الحل الوحيد لهذا المشكل.